السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، فوتي نهاركم بصحة وعافيه يا ربي. Alors البنات، راني عرست وما حبيتش نعرس بوحدي، حبيت نعبيكم معايا. ما تراطيوش هاد la vidéo تاع اليوم البنات، restez branchées باش تشوفوا معايا عادات وتقاليد تلمسان في الاعراس. Alors البنات، راني طليت عليكم بالخير ان شاء الله. كما قلت لكم في la vidéo تاع اليوم، راني عرست وما حبيتش نمشي بوحدي، حبيت نعبيكم معايا هكذا باش تعرفوا beaucoup plus على العادات والتقاليد التلمسانيه. كما la vidéo تاع الخطرة اللي فاتت، déjà كنت partagيت لكم un mariage artificiel وكنت كتبت لكم باللي c'est un mariage artificiel، وكانوا بزاف تاع التعليقات. كانوا كاين بزاف تاع الناس الايجابيين وهذا من ذوقهم، وكانوا كاينين بزاف تاع الناس السلبيين وبزاف تاع التعاليق السلبية. كما مثلا وحده من التعليقات قلتوا لي باللي العرس في تلمسان ما يجيش في النهار. C'est vrai البنات، العرس في تلمسان ما يجيش في النهار، بصح قلت لكم هذاك c'est un événement. Alors اليوم نعرسوا ان شاء الله في الليل. مرحبا بكم معايا. كيما دروك رحنا مشينا la salle، هاد la salle des fêtes ماجيه في تلمسان في طريق الوريط. كيما انا comme la première fois نعرس فيها، عجبتني بالبزاف البنات la salle هادي رويال افراح نتاع مدلسي وتاع طريق الوريط، عجبتني بالبزاف. انا déjà ماشي الحاجة الاولى la première fois نعرس في هاد la salle، والحاجة الزوجة هادي la première fois راني نعرس après الكوفيد اللي جانا وهذيك الكورونا اللي جاتنا وهذاك ال confinement اللي فوتناه. سما تأدو تقولوا بالك ça fait 3 ans et demi هايديك، حسبت لها، كنت مع دارنا كنا شايخين، حسبت لها بالك هذه 3 سنين ونص ما خرجت حتى العرس وما مشيت حتى la salle des fêtes. كان العرس تاعي كان عندي تاع mon cousin، دروك mon cousin راه عنده وليدات وربي يحفظهم له، سما من داك العرس ما زدناش خرجنا d'après ما فوتنا وما فات علينا. المهم البنات، هذه انا راني شديت على الجص وصحتي ما كانتش تسمح لي، وما كنا normalement نلبس الارفطان ونشد على الارفطان، بصح ما اديتش البنات، كما قلت لكم صحتي ما كانتش تسمح لي. Alors لبست كراكو عاصمي كما راكم تشوفوا بالسراول المدور، كراكو تاع المجبود وفيه التعمار ومن تحت سراول مدور، هذا كراكو عاصمي وشديت عليه شده تاع الجص، شدات تلمسانيه. و déjà البنات الشدة تاع الجص ساهله وخفيفة وما تعييش بزاف، ماشي كما الارفطان. العرايسات ولا البنات اللي مداريين يشدوا هما اللي يفهموني سمعني حابة نقصد. الشدة هذه c'est plus facile على الشدة نتاع الارفطان. الشدة تاع الارفطان ثقيلة بالبزاف، ثقيلة وتعيي، و surtout كيما انا قلت لكم راني شوية مريضه. Alors البنات، هاد الكراكو هذا تادو تلبسوا معاه السراول تاع المنسوج. كما تعرفوا باللي المنسوج معروف هنا في تلمسان، ومنسوج تلمساني ما كانش منسوج منا ولا منا، منسوج تلمساني خاصة. هذا message خاصة اللي دائما يقولوا لي بلي رفدتنا العادات والتقاليد تاعنا، هاد الدقة هادي نتاعنا، راكو رافديننا صوالحنا، راكو رافديننا اغانينا، راكو رافديننا اللباس التقليدي تاعنا. Alors نقول لكم باللي الكراكو عاصمي والمنسوج تلمساني الذي لا يعلى عليه في الهمه تاعو وفي اللبسه تاعو. Alors البنات، حنا هنا في العراس في تلمسان كي نمشيو la salle des fêtes ولا البلاصة اللي يكونوا عاملين فيها الحفل، نستناو العروسة هي الاولى تجي، العروسة قبل العروس، ما يجوش مع بعض، العروسة بحدها والعروس بوحده. والعروسه نعرضوا لها بالحليب والتمر كما راكم تشوفوا باش نحليو دخلتها ونحليو ايامها ان شاء الله. Alors كيما قلت لكم نخرجوا كامل كيما رحنا، خاصة البنات اللي يكونوا شادين ولا العرايسات اللي يكونوا شادين. وهادو الناس اللي يشدوه هما المقربين للعريس، خواتاتو، بنات خالته، بنات عمو، المقربين هما اللي يشدوا، يلبسوا الارفطان ولا كراكو، بلوزة منسوج، المهم يشدوا. وتجي العروسة هكذا في la voiture، وكما قلت لكم تجي العروسة بوحدها بلا عروس، تجي بوحدها. اني عارف بلي c'est un peu différent على les autres ولاية، هذه هي، c'est pour ça انا نحب ن partager معكم العراس نتاع تلمسان. تعرفوا ما تكمل غير كي ندورو على l'auto تاع العروسه، والعروسه تدخل soit بأرقابو بالطبل soit، المهم تدخل بالزفه كما يقولوا المصريين، تدخل بالحيويه والنشاط. هذه هي البنات، نطلب ربي ان شاء الله يسخر له بعمارة الدار يا ربي. و même نتوما البنات اللي راكم مخطوبين ومقبلات على الزواج، ربي يهنيكم ويسخر لكم والله يعاونكم على الشيء اللي راكم فيه. البنات اللي مازال ربي ما جاب لهمش نقول لهم ان شاء الله نهاركم كيما هذا النهار ان شاء الله ويفوت هكذا، parce que tellement فاتلو la soirée شابه بزاف. نتمنى عرسكم يفوت هكذا ولا اكثر. Alors خليو دعم تاعكم البنات للقناة هكذا باش تزيدوا تستفادوا beaucoup plus، surtout اللي ماذا بيهم يزيدوا يتعرفوا على عادات تلمسان. اللي كاين بزاف يكتبوا لي، بزاف تاع البنات يكتبوا لي من ولايات واحد اخرين، من الشرق، من الوسط، من الجنوب، يكتبوا لي بلي ماجين عرايسات لهنا لتلمسان وماذا بيهم يزيدوا يتعرفوا beaucoup plus على العادات نتاع تلمسان. نقول لكم بلي راكم في القناة المناسبه، وهذه هي القناة اللي ت partager معكم les traditions تلمسان، وان شاء الله راح تستفادوا معايا. C'est pour ça خليو الدعم تاعكم القناه، خليو j'aime، commentaire، partagez مع البنات اللي تعرفوهم، مع صحاباتكم، مع خواتاتكم، les collègues تاعكم، partagez هيدا باش العائلة تاعنا تكبر، باش نتوما تستفادوا وانا نستفاد منكم ان شاء الله. Alors البنات عندنا العروسة غير تدخل كيما قلت لكم هكذا بالزفه. غير تدخل اول حاجة نعملوها لها نقعدوها في الكرسي ونعملوا لها العكر في وجهها. العكر كنت partagé عليه pas mal de vidéos على العكر، ونقول لكم واسم يجي فيه، كيفاش يعملوه، شكون يعمله لك. العكر هما دوك الدوائر الحمراء اللي تعملهم العروسة في خدودها، هذاك هو العكر. Alors البنات اللي راهم intéressées ب la vidéo نتاع العكر نخليه لكم لتحت في صندوق الوصف. هذه هي البنات العروسة هنا اللي تعمل العكر، كل شيء en détail على العكر هكذا باش ما نقعدوش ن répéter في les vidéos، كل شيء en détail في la vidéo اللي نخليها لكم لتحت في صندوق الوصف. دخلوا البنات ما تراطيوش تفرجوا هاد la vidéo، ما راحش تندموا ان شاء الله، راح تفهموا complètement واسمو العكر وعلاش يعملوه وشكون يعملوه، كلشي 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 en détail. Après ça البنات، après ما تجي العروسة وتتبرز نمشيو نتعشاو. باينة العشاء. المهم البنات المنيو تاع اليوم la macédoine كما راكم تشوفوا، الفلفل، البوراك، كل واحد والمقدور تاعو، ماشي كامل العراس يعملوا كيف كيف، بصح كاين شي صوالح اللي ما نقدوش نستغناو عليهم وكامل العراس نعملوا فيهم كيف كيف، كيما مثلا الحريره التلمسانيه. كما تعرفوا الغرب الجزائري معروف بالحريره، وخاصة ولاية تلمسان معروفة ب les épices نتاع الحريره. والحريره تاع العراس تجي تشهي، قرصة تاع الليم وحبه، كما قلت لكم تعصيره تاع الليم وحبه بوراك وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. كيما الموني تاع الحريره، l'entrée هذا ما يتبدل حتى في عرس، l'entrée هذا نعملوه في كامل العراس التلمسانيه. وهنا عملوا لنا المحمر بالبرقوق واللوز، حنا نقولوا له المحمر، اللي هو كي نقولوا المحمر يجي المعنى تاعو مفهوم انه اللحم بالبرقوق. كامل الناس يعرفوا كي تقول محمر هنا في تلمسان هو اللحم. هنا حطوا لنا اللحم وحطوا لنا في التالي سفيفه بحلوة مليانه، حلاونا يحلي ايامهم ويحلي كلامهم وكلامكم نتوما ثاني. Alors هذا هو المنيو تاع اليوم، هذه هي العشاء اللي تعشيناها، الله يخلف عليهم ويعطيهم الصحة. قلت لكم العشاء ماشي زعما كل واحد ومقدوره وكل واحد واسم يعمل وكل واحد على شي قد، l'essentiel كاين شي صوالح ما يتبدلوش كما قلت لكم، كيما الحريره اللي ما تبدلش. وهنا البنات انا كيما شفتوني راني مركه parce que راني شاده وعيانه شويه، مشيت وركت وقلت لكم tellement la salle عجبتني، عاملين ديك البلاصة عاملين فيها السداده، عاملين فيها genre un salon اللي يحبوا هكذا les vieilles dames يريحوا، ولا هيدا كيما انا اي تحبي تريح، اللي تحب تعبي ولدها يرقد صغير ولا بنتها صغيرة تحب ترقدها تما، عاملين هذيك l'espace بالمطارح. قلت لكم حاجة شابه، وكامل les salles، la majorité تاع les salles عاملين هذيك العفسة. Même هذه la salle قلت لكم عجبتني بالبزاف، la superficie كبيرة ما فيهاش الدرج. اللي فاين يتعشاو تاني قداش كبيره. C'est pour ça عجبتني. و après ما تعشينا جا العروس، حنا هادو هما عراسنا البنات، ما كانش وحده تجي تقول لي لا ولا هادي ولا الاخرى، حنا هادو هما عراسنا. العروسة تجيب وحدها، نتعشاو موراها يخلط العروس، و l'heure اللي تدخل فيه العروس يوصل حتى لوحده تاع الليل. Déjà حنا هنا راهي الوحدة تاع الليل، هذه هي سما يدخل العروس vers le tard بالبزاف. Après ما يدخل العروس فوق العود، جاي على عودو ليشالي يا لالا. Après ما يدخل العروس فوق العود directement تبدي la soirée، تمشي العروسة تنحي قفطانها، تبدل les tenues تاعها ولا التصديره تاعها كما يقولوا في ولايات واحد اخرين، تلبس التصديره تاعها، الكراكو، البلوزه تاع المنسوج التي لا يعلى عليها. Déjà دوك تشوفوا عروستنا اليوم لبست البلوزة تاع المنسوج، جاتها ما شاء الله. هذه هي البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا استفاديتوا معايا، ونتمنى ان شاء الله نكون فدتكم. وكما نقول لكم à chaque fois les sujets اللي راكم حابين نهضروا فيهم، الصوالح اللي راكم حابين تعرفوهم beaucoup plus، كتبوا لي لتحت في les commentaires. هذه كنت نقولها لكم chaque fois، كتبوا لي لتحت في les commentaires. البنات اللي ماشي معايا في الانستا نقول لهم التحقوا بيا في الانستا، حتى هو نخليه لكم لتحت في صندوق الوصف. ما تراطيوش البنات هكذا باش العائلة تاعنا تكبر، وطلبوا له التسخير البنات ومرات تاعكم كاملين. كما قلت لكم la soirée فاتت، نحينا كامل الطاقة السلبية اللي كانت فينا، وكامل هذوك العوام اللي فاتوا علينا وما كاش العراس خرجناهم اليوم في la soirée تاع اليوم، خرجنا كل شيء. هذه هي البنات، وكل واحد تفوت له la soirée تاعو على حساب قلبه. هذه هي كل واحد كيش كان اللي ينظم الحفل اخر تنظيم اتالي ما يفوتش كما يكون حاب، هذاك الشيء معمول على القلوب. انا هذه حاجة نامن بها، باللي كاين des tenues هكذا تشريهم تلبسهم وما يجيوكش، وواحد اخرين يشريهم يلبسوهم يجوهم شابين. هذاك الشيء على القلوب، كل واحد ربي يعطيه على حساب قلبه وعلى حساب اللي يفرح للناس، ربي يجيب شكون يفرح له. وهنا عرستنا لبست البلوزة تاع المنسوج اللي قلت لكم من عادات وتقاليد تلمسان، اللي البلوزة تاع المنسوج لا يعلى عليها هنا في تلمسان. La majorité مور القفطان direct يلبسوا المنسوج ويشدوا عليه على الجص، ما يشدوا على الجص، ما يعملوش شاشيه وما يعملوش تحويقه. Normalement كو عارفين هاد الشده، sinon ما كوش عارفين راني حاطه بزاف تاع les vidéos على تعليم تلبيس لباس تقليدي، تعليم تلبيس الشده، الفرق بين الشدة تاع المعروضة والفرق بين الشدة تاع مزوجه. راني حاطه بزاف تاع les vidéos في القناة، نتمنى ان شاء الله تدخلوا باش تزيدوا تستفادوا الا راكم intéressés. هذه هي البنات، pour le moment وصلنا لنهاية la vidéo. طلب ربي يسخر له ويسخر لكم. راني نستنى التعاليق تاعكم المشجعه كما كل خطره، راني نقراهم، وخليتكم على خير البنات. À la prochaine vidéo ان شاء الله.